خرجتش ياك الكرسي من البيت. عندي في بيتي كرسي كل يوم تقريبا نتدعثر ولا نتضرب فيه ونتوجع منه على الاخر. الحكاية هذه قعدت اكثر من شهرين تقريبا، حتى نهارين التالي تضربت فيه وتشويت شوية غير عادية. الوجيعه كانت اقوى من الوجيعات اللي فاتوا الكل، الشيء اللي خلاني نقرر باش نحطه في بيت اخر، والنتيجة ان اليوم ما تضربتش فيه. والشيء هذا خلاني نسال بيني وبين روحي، انا علاش مش من اول ضربه خديتها من عنده ما خرجتوش من البيت متاعي؟ علاش قعد شهر كامل قدامي مع انه كان بالساهل باش نخرجه من بيتي؟ ولا بالعكس، وكي خرجته من بيتي البيت ولات اوسع. والعبرة من حكاية هالكرسي الاحرف انه الكرسي هذا ينجم يكون عبارة عن علاقة متعبة، صاحب خايب، خدمة مش مرتاح فيها، ناس ما عندهم حتى لازمه في حياتك سواء انها ترجع عليك بالخايب. هذاك علاش ماذا بيكم تخرجوا الكراسي اللي توجعكم البرة من حياتكم.